السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ يا رب بخير. وياكم زعيم الصقور من جروب الصقور الكاسحة. طبعا هاي اول مرة اصعد انا على المايك، فحبيت اكشف حقيقة شيطان بغداد. اول شي شيطان انت مضغوط اليوم، مو شلون ما كان زين، لا لا، وانت ذاك اليوم تحديتني قلت لي ما تخترقني وهاي السوالف، فيعني انت مو نو مستواي، انت نو مستواي. هسه نعوفنا من هذا. انت مو تحديتني قلت لي ما تخترقني وتقمز على العالم وتجي تشفير ما تعرف الشفر. هسه خليني نشوف الاختراق مالتك. هذا الاختراق مالتك، شوفوا هاي برامجه، شوفوا هاي برامجه، شوفوا هذا شوفوا هسه اثبت لكم كل شيء. شوفوا ذن برامجه، هذا جراس، هاي غراضه، شوفوا هاي غراضه، يعني ما لحقنا بس اخذنا برنت لين طار بسرعة طار. شوفوا هاي اختراقه، هاي اختراق، هاي برامجه كشيطان بغداد. هاي شوفوا هنا، انتبه هنا، هاي شيطان بغداد. يعني من اقول لك انت نو مستوايه تزعل لو هاي. فيعني انت وجروبك، والله جروبك يعني خوش يشتغلون، بس انت واحد مضغوط وزمان وحيوان، يعني انت كلك طفل شهرة، تحب الشهرة. يلا حبايب قلبي، اليوم ويانا اختراق شيطان بغداد، وباكر نشوف من اختراق يا طفل. تحياتي لكم زعيم الصقور من جروب الصقور الكاسحة، في امان الله.